ابنك بيشخر وفاتح فمه وهو نايم، لازم نزور الطبيب عشان نتأكد إنه ما في أي تضخم في اللحمية. طبعا إذا في تضخم في اللحمية بيأثر على النفس عن طريق الأنف، فيحتاج الطفل إنه نتأكد إنه عنده لحمية متضخمة أو لا. لو عنده تضخم في اللحمية، العلاج الوحيد لعلاج تضخم اللحمية هو استئصالها. الحمد لله استئصال اللحمية موضوع ما هو صعب، بسيط، ممكن يصير بطرق مختلفة، والحمد لله حتى الاستشفاء بعد العملية جدا بسيط، ما هو مؤلم، مو زي عمليات اللوز شوية مؤلمة، والاستشفاء من عمليات اللوز ياخذ وقت طويل شوية، يعني 7 أيام عادة. لكن اللحمية ما فيها حتى آلام بعد العملية، والحمد لله الطفل يعود لحياته الطبيعية بعدها بيوم أو يومين.